سلام، اليوم جبت لكم وصفة الطبيخة الأكلة الشتوية. في طنجرة درت شوية زيت، درت فول بعد ما غسلته، قطعته، نضيفو عليها عندي درسة اللي هي توم، ملح وفلفل كحل، درستهم مليح زدتهم للطنجرة. عندي tomate conserve، زدت القرنون بعد ما نقيته غسلته حكيته بالقارص، نضيفو للخليط تاعي شوية حشيش ونخلطو مليح. نضيفو الجلبانة ونخلطو، يعني نحركو المرميطة تاعنا ونخلوها تتقلى مليح مليح. بعد ما تتقلى نمرقوها بماء سخون ونخلوها تكتك حتى تتجمر. في الاخر نزيد لها مغرفة تاع روز، يعني اختياري، ونخليه يطيب ونخلوها تتجمر في عقلها. ان شاء الله تجربوها. هذه هي طريقتي في الطبيخه. شهية طيبة. الحشيش. سلام.